إذا نعود إلى ملف النقاش الاقتصادي لهذا الموعد الاقتصادي، وأرحب بضيفي في الاستوديو سيد فريد بن يحيى، وهو خبير اقتصادي مختص في العلاقات الدولية. أهلا بك سيدي معنا. كذلك سينضم إلينا عبر سكايب إذن رئيس الغرفة الجزائرية للتجارة والصناعة بباريس قاسي أيت يعلى. أهلا بك سيدي معنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. إذن أبدأ معك النقاش سيد فريد بن يحيى. يعني أبدأ من قرار رئيس الجمهورية حول إلغاء إبرام عقود مع مكاتب الدراسات الأجنبية والتي كانت ربما تستحوذ عليها فرنسا. إلى أي مدى ستكون خسارة ربما فرنسا فيما يخص هذا القرار؟ بسم الله الرحمن الرحيم، جمعة مباركة للجميع. فبالطبع الجزائر الآن مرت بمرحلة صعبة جدا في العشرية السابقة، خاصة من ناحية تبذير الأموال. نقول بكل صراحة لم تكن هناك نية لبناء الجزائر كدولة قوية، فكانت كثير من الشركات الأجنبية تأخذ كثير من الأموال، وخاصة بالنسبة للخدمات أكثر من 11 مليار دولار. 11 مليار دولار كانت تحول إلى شركات أجنبية في الخدمات، ومنها هذه المكاتب وغيرها. فبالطبع بعد الحراك الشعبي أو الثورة المباركة هذه في 22 فبراير، فكانت هناك خطة جديدة، لأنه ما ننساوش أنه المرحوم قايد صالح هو مواقف نتاعو معروفة من بعض الدول وخاصة من فرنسا. نفس الشيء بالنسبة للسيد رئيس الجمهورية الآن مجيد تبون، الموقف تاعو واضح من فرنسا، وشفنا كيفاش أنه فرنسا قادت حملة شرسة ضده، لأنه عندها حسابات أخرى وعرفت أنه كثير من الأمور راح تتغير في المستقبل بالنسبة للمصالح نتاعها في الجزائر. إذن فهذه الحرب الإشاعات اللي وضعتها من طرف بعض القنوات اللي هي عندها استراتيجية معروفة للحفاظ على المصالح نتاعها. لماذا الإشاعات لم توجد من قبل؟ نعم. وجدت الآن. إذن فالمصالح خاصة بالنسبة للمصالح الفرنسية، نعم. هل ترى أن فرنسا ربما خائفة على مكانتها في السوق الجزائرية؟ بالطبع. وهذا ما يبرر هذه الهجمة على الجزائر. لأنه الآن الملف كله راه موجود في رئاسة الجمهورية، وفيه كذلك تدقيق الآن راه يجرى من طرف بعض الجهات على ماذا فرنسا أخذت منذ سنوات. يعني حتى لما نشوفوا مثلا الاستثمارات أو الأموال اللي كانت تروح للقطاع الصحي كانت حوالي 3 إلى 4 مليار دولار يعني سنويا. لو نحسبوها من 99 حتى اليوم، حتى 2018 أو 2019، راهي تقدر أكثر من بها بالأجهزة كلها تقريبا 60 أو 70 أو 80 مليار دولار، يعني رقم كبير. شفنا أن تركيا مع أردوغان بنوا مستشفى بحوالي 3 مليار دولار، 3.5 مستوى. وإحنا كل هذه الأموال راحت إلى شركات نقدر نقول أغلبيتها شركات الأدوية الفرنسية. هذه الأموال 80 مليار دولار، أو يعني بالنسبة لنا كانت الجزائر قادرة تكون عندها نسيج صناعي من أحسن الأنسجة في العالم، يعني بالنسبة لصناعة الأدوية، بالنسبة الأبحاث في السوج، بالنسبة كذلك لهذا المخابر اللي عندها نسبة معينة البي 2 بي 3 بي 4، يعني بالنسبة للحرب الجرثومية أو حرب الفيروسات. كل هذا ما عملناش. إذن ففرنسا أخذت حصة الأسد. الآن لما الجزائر أو الرئاسة الحالية تريد أن تعيد ترتيب الأوراق، فهذا بالطبع بالنسبة للملايير السؤال تاعك. نعم. فهي لو تعتبر نتحدث سعاد فريد بن يحيى يعني بلغة الأرقام، ما هي خسائر فرنسا فيما يخص يعني هذه النقطة وإلغاء مكاتب الدراسات الأجنبية في الجزائر؟ هي بالنسبة لنا المكاتب عندها أموال كبيرة، لأن المكاتب فيه مكاتب فرنسية، فيه مكاتب أمريكية، في كذلك مكاتب بريطانية، لكن فرنسا والولايات المتحدة هم اللي عندهم خاصة مع شركة النفطية وشركات أخرى. إذن فالخسارة تاعهم راح تكون بملايين دولارات سنويا. إذن فهذا العقود هذه اللي الجزائر راح تلغيها، لأنه فيه مكاتب دراسات موجودة في الجزائر الآن جزائرية، كان إطار جزائري اللي عندهم الخبرة في العمل هذا. حتى إذا كانوا يستعينوا ربما ببعض الخبرات الأجنبية كما تعمل الصين كما كوريا، نجيبوا الخبراء نفسهم، يعني تحكمي 4 5 خبراء أجانب يعملوا معك في المكتب أنت، لكن ما تجيبيش مكاتب ككل. وهذا هو الخطأ الكبير اللي كان تاع الجزائر. إذن أو الحكومات السابقة بالطبع. إذن فالآن احنا ما عندناش الرقم بالتدقيق، لأنه احنا نعطيك الرقم كما يقولوا الإنجليزيين رافلي، يعني ككل الخدمات كانت حوالي 11 مليار دولار، يعني 11 مليار حتى اليوم.
إذا فلما نوقف هذه التحويلات الخدماتية يعني إلى الخارج، فالخزينة الوطنية الخزينة الجزائرية راح تربح ملايين من الدولارات. لكن علينا أن نعاود الاستراتيجية نتاعنا في النظر إلى هذه المكاتب. لابد على المكاتب الوطنية أنها تعمل سواء كانت خاصة أو عمومية، وكذلك علينا إذا كانت فيه بعض الاستشارات الأجنبية من طرف بعض الخبراء الأجانب تسهل البنوك نتاعنا بطريقة ذكية، ما تخرجش الأموال هكاك، لكن لما تكون دقة في الدراسة وتكون كذلك استراتيجيات واضحة حين ننجحوا. كذلك بالنسبة لنا نشوف أنه المكاتب الدراسات ربما الأحسن في المستقبل بالنسبة للجزائر هي المكاتب اللي مشات معنا في السبعينات، وهي المكاتب الألمانية. نعم. يعني لما تكون عندك شركة فرنسية أو يابانية أو أمريكية أو صينية تعمل، فمن الأحسن أنه المكاتب الألمانية هي عندهم الدقة، هم السويسرية يعني نعم. البلدان هذو أنهم عندهم دقة جيدة في المتابعة. إذن ففرنسا الآن أو كثير من الدول راح تخسر الملايين، لأنه كل واحد الآن شفنا حتى بالنسبة للوباء أو الجائحة العالمية تاع كورونا أنه فرنسا ما حبش حتى تعطي بعض الكمامات أو بعض الأجهزة الطبية إلى إيطاليا اللي داخله معها في الاتحاد الأوروبي. طيب. إذن فالآن رانا في وقت كل واحد لازم يدافع عن المصالح نتاعو، لأنه الشعوب الآن تغيرت الذهنية نتاعها وكان ذهن عام في العالم، ولابد على كل حكومه وكل رئيس يدافع اولا على المصالح نتاع الشعب نتاعو طيب. ونتاع الدوله تاعو. طيب سيد فريد بن يحيى، يعني مع توجه الجزائر نحو تنويع شركائها يعني كالصين وروسيا، ماذا سيكون او كيف سيكون رد فرنسا مستقبلا؟ هذا بالنسبه لنا احنا كان رد نوعا ما عنيف من طرف جيل جيلاس المعروف في القناة الفرنسية فرانس 24. فهو يعتبر من الأقدام السوداء في الجزائر، معروف التوجه نتاعو. بالطبع الآن المصالح الفرنسية يشوفوا فيها مهددة بالنسبة للسوق. يعني إذا كانت فرنسا عندها شركات وهي الأحسن في السعر وفي التكنولوجيا، بالطبع الجزائريين مش راح يقطعوا العلاقات معها. لكن المعاملات السابقة اللي كانت من قبل أن فرنسا تأخذ ما تريد وما لا تريد، فهذا العهد قد ولى، قد انتهى. إذن فالآن بالنسبة للعلاقات الجزائرية مع بكين ومع موسكو، السيد رئيس الجمهورية كان واضح في الخطاب نتاعو، تكلم قال باللي الشراكة مع الصين أو الصين تعتبر بلد شقيق أو تقريبا كشقيق. نعم. لأنه هذا نعاودوا إبان الثورة التحريرية، أنه لما كان ماوتي تونغ نعم، في هذه النقطة فقط أستسمحك عذرا سيد فريد بن يحيى، يعني خلال لقاء رئيس الجمهورية مع وسائل الإعلام يعني منذ أيام، يعني كرر جملة الصين صديقة أكثر من مرة. ما هي يعني ربما الدلالات التي أو ماذا كان يريد أن يوصل إلى فرنسا والعالم ككل؟ هي رسالة واضحة، رسالة واضحة أنه الجزائر عندها خط واضح مع يعني العلاقات الجيوسياسية والجيوستراتيجية نتاعنا وحتى الجيو اقتصادية، لأنه العالم راح يتغير. فهي أولا مع بكين ومع موسكو، يعني هذا الخط واضح للسيد عبد المجيد تبون. النقطة الثانية كذلك ما نساوش أنه الصين، أعطيك أنه الصين بعد كوفيد يعني 22 هذا، نشوفوا أوروبا الآن راهي في حالة كبيرة، ونشوفوا كذلك الولايات المتحدة اللي تخبط في مشاكل كبيرة. الصين عاودت انطلاقة الاقتصادية نتاعها حسب الخبراء الموجودين في الصين وكذلك في آسيا، أنه في أسبوعين، في ظرف أسبوعين تحقق الصين قدرت تصدر حوالي 22 مليار دولار. نعم. في ظرف أسبوعين. كذلك بالنسبة لكوريا في الصناعات كذلك نتاع الترموسيكلور هذو نتاع التحاليل الطبية وغيرها الخاصة، وكذلك التكنولوجيا المتطوره قاعده تصدر فيها الخارج. اذا فالمعاملات نتاعنا مع الصين في المستقبل راح تكون معاملات استراتيجيه، يعني ممكن انه الجزائر والصين يمضيوا عقود. يعني بالنسبه لطريق الحرير شفنا انه ايران استفادت من بروتوكول يعني اولي ان الصين الشعبيه راح تستثمر حوالي 400 مليار دولار. الجزائر بالنسبة للصين أكثر من إيران، صحيح أنه بالنسبة لإيران خزان تاع البترول وغيرها، لكن بالنسبة للعمق الاستراتيجي بالنسبة لأوروبا بالنسبة لإفريقيا الجزائر تعتبر كعمق كبير. وبالطبع لهنا هذا العمق الكبير هذا اللي عندنا علاقات مع بكين وكذلك مع موسكو، يعني في كثير من الأمور أنه في المستقبل راح تكون استثمارات صينية روسية يعني نسجعوها، لأنه الحكومات السابقة
نقدر نقولوا عطلت كثير من المشاريع الاستثماريه الحقيقيه بالنسبه لهذه الدولتين، حتى انهم باه ينهضوا بصنعاء وتكون الجزائر يعني كبوابه لافريقيا ان شاء الله. طيب ابقى معنا السيد فريد بن يحيى. توجه الى رئيس الغرفه الجزائريه للتجاره والصناعه في باريس السيد قاسي آيت يعلى، اهلا بك من جديد. يعني سيد قاسي آيت يعلى، كسؤال اول، الا ترى انه حان الوقت لانهاء الهيمنه الفرنسيه في السوق الجزائريه، في حين يعني ان فرنسا وفت بالكثير للجزائر الا انها لم تحقق ذلك ربما على ارض الواقع؟ السلام عليكم ديجا. وعليكم السلام. احنا في فرنسا احنا متهولين بزاف على البلاد في هذا الوقت الصعيب. نتكلم فرنساويه تسمحوا لي. Nous sommes très très inquiets et nous sommes très solidaires avec le peuple algérien qui est en train de vivre crise sur crise, et que aujourd'hui notre responsabilité c'est d'aller vers plus de hauteur et de chercher notre intérêt. Notre intérêt, c'est déjà soutenir notre population comme c'est en train de se faire aujourd'hui autour d'organisations style le Croissant Rouge algérien, style d'associations populaires, etc. et d'apporter des réponses urgentes à l'état de pandémie qui sévit chez nous. Où, alhamdoulilah, j'ai appelé quelqu'un à Blida et il m'a dit nous on s'occupe des gens ici malgré tous les problèmes qu'on a, etc. et les peu de moyens qu'on a. Je lui dis, nous en France, aujourd'hui, on décide dans les urgences, et Dieu sait qu'on a des informations in situ, on décide qui doit vivre, qui ne doit pas vivre par le manque de lits, etc. Donc, alhamdoulilah, ya Rabbi, et ça j'appelle à la mobilisation du peuple. قاسي آيت يعلى فيما يخص يعني تفضل. Juste pour revenir à l'essentiel, on parle aujourd'hui de l'économie, mais le Khabir, le plateau, je respecte un peu sa vision, mais sincèrement, il n'y a personne qui peut avancer quoi que ce soit sur ce qui va se passer demain. Le monde de demain sera différent de ce qu'on a vécu. Il faut juste sensibiliser les gens sur le fait que nous traversons une des plus grandes crises qui n'ait jamais eu lieu au niveau de l'humanité. Cette crise-là est à surmonter en gardant la position de l'Algérie comme une position gentille, une position tolérante, une position d'aide et d'amitié. Nous ne pouvons pas aujourd'hui décider d'une stratégie macroéconomique qui ne dépend pas de nous. Nous sommes en période de crise. Alhamdoulilah, ya Rabbi, alhamdoulilah, on n'a pas de dette. Et on est aujourd'hui, on a un savoir-faire, on a une position, on a une stratégie humaine qui est cette société civile qui est merveilleuse, qui a montré au monde qu'elle est selmiya, qu'elle sait faire des choses au niveau savoir-faire. طيب سيد قاسي آيت يعلى ابقى معنا. يعني سيد فريد بن يحيى، ما ردك ربما على ما قاله رئيس الغرفة الجزائرية للتجارة والصناعة في باريس؟ أنا أحترم ما قال، لكن لا أشاطره تماما. صح، ربما نشاطره في نقطة واحدة، أنه العالم المستقبل راح يتغير، أنه بعد كوفيد كورونا هذا راح تكون يعني لا بوليتيك انترناسيونال، العلاقات الدولية أو السياسة الدولية حتتغير من ناحية الاقتصاد الدولي، سكون ابل لا جيو ايكونومي با شونجي تتغير. كذلك بالنسبة للا جيو بوليتيك لا جيو استراتيجي، يعني كل الأمور هذه في العالم راح تتغير. لكن بكل صراحة الآن فيه يعني أمور، يعني ربما الدول راح تتلم مع بعضها البعض، راح الدول الأخرى راح تنفك حسب المعطيات والتحاليل، أن أوروبا راح تشهد كذلك ربما. بالنسبة للاتحاد الأوروبي ماناش عارفين الاتحاد الأوروبي هل يبقى كما راه اليوم، يعني شفناه، أو راح يتغير، أو راح يكون بريكسيت، يعني الخروج كذلك ربما بعض الدول من الاتحاد الأوروبي. يعني كل دولة الآن تريد الحسابات نتاعها. لكن احنا بالنسبة للجزائر، الجزائر احنا عندنا استراتيجية، لأن الجزائر الآن
دولة عندها 2.300 كيلومتر مربع، مفتوحين على 6 دول إفريقية قراب لأوروبا، يعني خاصة إيطاليا، فرنسا، إسبانيا والبرتغال، يعني هذول قراب لنا. الجزائر عندها إمكانية أنها تصلح أكثر من 10 ملايين هكتار، يعني لأنه ممكن الغذاء يصبح سلاح في المستقبل. إذن عندنا استراتيجية نقدر نروحوا لأكثر من الشيء هذا. عندنا شباب أقل من 30 سنة يعني يد عاملة كبيرة، يعني أكثر من 15 و 16 مليون. لابد يكون عندنا نطوروا في أنه الآن نعتنا أنه الأسلحة والدبابات أو الصواريخ النووية ما عندهاش مفعول مع هذا الكوفيد. إذن فالاستراتيجيات القادمة هي إصلاح المنظومات الصحية، إصلاح المنظومات التربوية في العالم ككل، وخاصة بالنسبة للجزائر. لأنه لما يكون عندك بناء، لما تصب عليك المطر تم تشوفي بعض لي كيلكو فيسور، يعني بعض التشققات وغيرها، وتحاولي تصلحي الامر نتاعك. احنا كوفيد 19 هذا بين انه في الجزائر عندنا منظومه صحيه تقريبا بين قوسين كارثيه بكل صراحه. اذا فالان رغم انه الملايير الدولارات ضخت وخذات منها شركات اجنبيه الملايير هذه الدولارات، لكن ما كانش بناء منظومه صحيه قويه. وكان العكس ذلك، انه كثير من الاطباء والاساتذه نتاعنا الجزائريين هربوا من الجزائر وراهم الان في فرنسا وفي الولايات المتحده. طيب. وخاصه في فرنسا. اذا فالان بالنسبه لي انا اعاده ترتيب الحسابات لا يكون على حساب الجزائر الان، لانه الامور هي تغيرت. صحيح أنه تبقى العلاقات يعني طيبة ما بين الجزائر وفرنسا أو الدول الأوروبية الأخرى، لكن بناء المصالح تكون حسب استراتيجيات وحسب رؤية حقيقية selon une vision. طيب سيد فريد بن يحيى، انضمام الجزائر لطريق الحرير الجديد، ما هي ربما الرسائل التي تريد الجزائر توصيلها إلى فرنسا؟ بالنسبة لنا الجزائر الآن اللي حابة توصل لفرنسا هي أن الجزائر الآن عندها الاستقلالية التامة، لأنه الآن ما نقدروش تبقى الوصاية الفرنسية علينا، لأنه النظام السابق أعطى كل الصلاحيات، نقول بكل صراحة أكثر ما طلبته فرنسا وأكثر من شيء. هذا نشوفوا أنه فرنسا مثلا المعاملات نتاعها مع دول أخرى، حتى بالنسبة لجار المغرب عندها معاملات أخرى. نشوفوا كذلك كيفاش الاستثمارات الفرنسية مثلا أو التكنولوجيا اللي حولتها فرنسا للصين. الصين لما عملت العقود لشراء طيارات أربيوس وكذلك لبناء القطار تي جي في، طلبت الصين أن تكون الصناعة نتاعها موجودة في الصين. احنا انقذنا شركات كثيره فرنسيه من افلاس، كانت سيمانس وغيرها من الشركات، يعني كانت عندنا ربما انذاك 200 مليار دولار، وكانت المداخل جيده، وكان سعر البترول اكثر من 120 دولار. كانت الجزائر باستطاعتها انها تشتري الشركات هذه من فرنسا، يعني كنا نستثمروا في شركات تاع التكنولوجيا، وكانت هذه الشركات تصبح شركات جزائريه. لكن للاسف الشديد المجموعه السابقه لم تكن عندها هذه الرؤيه الحقيقيه. اذا فالان ترتيبات الرساله هي ان الجزائر تريد ان تنطلق، لان الجزائر لابد ان تنطلق وتكون كقوه اقليميه في افريقيا، قوه اقتصاديه. ما نقدروش نبقاو، يعني الجزائر عندها كل الامكانيات باش تكون بارمي لي جي 20، يعني ما بين الدول العشرين الرائده في العالم. يعني نشوفوا كيفاش تركيا كانت الجزائر احسن منها في السبعينات، نشوفوا ايران كيفاش انطلقت، نشوفوا ماليزيا، نشوفوا اندونيسيا، نشوفوا كوريا بعد جنرال بارك كيفاش كانت انطلاقه. اذا فالجزائر عندها كل المكونات، وخاصه بالنسبه للقرب نتاعها لاوروبا، انها تستفيد يعني من التكنولوجيا الموجوده هناك. لكن اوروبا ما حاولتناش كثير، باستثناء ربما المانيا في السبعينات. اذا فالشركات الصينيه الان او الكوريه ممكن انها تساعد الجزائر في التحويل التكنولوجي في التطوير. لكن الجزائر اذا عاولت المعامله تاعها مع فرنسا، قال هاي الخطوط العريضه او هاي خطه الطريق الجديده، فبالطبع لهنا حسب المسؤولين نتاعنا كيفاش يدافعوا عن المصالح نتاعهم، سواء مع فرنسا او مع المانيا او مع الولايات المتحده مع روسيا مع اي دوله اخرى. اذا فسي لا فورس دو نيغوسياسيون، يعني ماذا تقنع الشريك نتاعك لما يبقى الحوار رابح تنجح معه. لكن كاينه حاجه اخرى لازم نعرفوها، هو مازال الفكر، يعني حتى نشوفوا حتى للاسف الشديد فرنسا ما زالت ما غيرتش من التفكير نتاعها انه تشوف الى المستعمرات القديمه ما زالت تابعه لها. هذا خطا كبير بالنسبه لفرنسا. لابد الذهنيات الفرنسيه انها تتغير، وكذلك الوعود التي يعني قطعتها ربما فرنسا للجزائر منذ عهد جاك شيراك، لكن لم تطبق على ارض الواقع فيما يخص يعني الوعود التي اطلقتها طبعا للجزائر. كان الوزير السابق الماليه تلاقى مع جاك شيراك، سي بن شنو عبد اللطيف، وتكلمت انا وياه كثير على الموضوع هذا. وشيراك جاك شيراك الرئيس الفرنسي
وعود تامه انه فرنسا تستثمر في الجزائر. نعم. لانه الجزائر عملت مع الاتحاد الاوروبي يعني الاتفاقيات، وكنا خاسرين فيها، يعني خسرت الجزائر اكثر من 225 مليار دولار، وكان توازن تجاري اكثر لصالح اوروبا وخاصه فرنسا من الجزائر. لكن الوعود الفرنسيه شفنا انه فرنسا استثمرت في الدول الاشتراكيه السابقه كبولونيا، المجر، بلغاريا، خاصه رومانيا. عكس لكن الجزائر. لا، الجزائر لم نرى شيء. المغرب استثمرت في فرنسا يعني في التكنولوجيا في كثير من الامور، قطاع غير السيارات، كذلك قطاع الغيال الطائرات وغيرها من الامور، هذه شركات اخرى. لكن في الجزائر لم نرى هذا. اذا ففرنسا استفادت من حصه الاسد من اموال، لكن لم تستفد الجزائر. لكن الجزائر لم تستفد في التحول التكنولوجي في غيرها. ابقى معنا سيد فريد بن يحيى. اعود الى سيد قاسي آيتي على رئيس الغرفه الجزائريه للتجاره والصناعه بباريس. يعني سيد آيتي، على ما رايك ربما في التقارب الجزائري الصيني اقتصاديا؟ C'est une bonne chose parce que la Chine, c'est un grand pays et c'est l'usine du monde. Mais il faut savoir que la Chine trouve tout son savoir-faire en Occident. La Chine est une bonne structure industrielle de production et d'optimisation et qui a de la matière première, c'est-à-dire tout ce qui est minerai, etc., qui permettent de développer ce qu'elle a fait. Mais sincèrement, le jour d'après cette crise va être une restructuration de toute cette géostratégie mondiale. Et nous, il faut chercher notre intérêt. Donc, on peut faire des choses, raconter des choses, etc. Notre intérêt, c'est qu'aujourd'hui, on vit des révolutions qui sont numériques et industrielles. On a une jeunesse et des paramètres qui nous permettent d'être dans ce train. Il faut le prendre. Il faut s'ouvrir au monde, il faut ouvrir notre marché financier. Je vois sincèrement l'Algérie comme la Suisse dans le nouveau monde pour l'Afrique. Elle est gentille, elle travaille avec tout le monde, elle est contre personne. Il n'y a personne. Celui qui dit que la France était chez nous et elle décidait de nous, moi je lui dis non, jamais. سيد آيتي، نعم سيد آيتي، يعني الجزائر قررت يعني الاستغناء أو عن التعامل مع مكاتب الاستشارات الفرنسية والدراسات الفرنسية، كيف ترى ذلك؟ Moi, j'ai toujours été contre le principe de payer du service dans une économie qui est structurée. Le service, le jour où on sera ouvert au niveau marché financier, au niveau économie, au monde, on peut se permettre d'avoir des services, de payer des services pour nous aider à aller plus loin, à aller chercher de l'argent, à faire des montages financiers, etc. Mais dans une structure comme l'Algérie, aujourd'hui en transition d'une économie structurée vers une économie de marché, on n'avait pas besoin de dépenser autant d'argent. Toujours est-il, on a appris. Et c'est un patrimoine. Comme tout ce qui a été fait pendant ces 20 ans, il ne faut pas tout jeter à la poubelle. Il y a des choses qui ont été faites, il y a des choses qui ont été construites, il y a des choses qu'il faut valoriser maintenant et il faut aujourd'hui que l'union nationale. Il faut que les gens se mettent dans la tête qu'on a un pays, que si on se croit quelque chose, on aurait pu exporter autre chose que le pétrole, on aurait été présent dans le monde entier. Aujourd'hui, il faut prendre les leçons du passé et se restructurer. Maintenant, est-ce que nous, en tant que pays aujourd'hui en Algérie, on a des ambitions? Je dis oui. Notre position géostratégique est importante. Mais il faut aujourd'hui qu'on s'ouvre au monde, qu'on discute avec tout le monde. On n'a pas besoin d'ennemis. On n'a pas besoin de choisir notre camp, on travaillera avec tout le monde. Quand on était dans les années 90, entre nous, où on disait qu'il y a le terrorisme, personne ne croyait qu'il y avait le terrorisme dans le monde. On s'est libérés nous-mêmes. On s'est libérés nous-mêmes et c'est grâce à nous qu'on s'en est sortis. Et aujourd'hui, il faut compter sur nous-mêmes pour s'en sortir. Voilà. Et il faut savoir qu'on a une diaspora qui est puissante et qui est magnifique. Et cette diaspora, elle est dans le monde et elle a du savoir-faire. Et cette diaspora a décidé d'accompagner son pays. نعم، الكثير من الجزائريين ينتقد العلاقة الجزائرية الفرنسية، خصوصا أنها لم تفي بوعودها من عهد جاك شيراك. يا بنتي، Jacques Chirac ou n'importe qui, chacun défend ses intérêts. Nous, on sait ce qu'on a vécu.
on sait qu'est-ce qu'il faut faire, on va le faire. C'est pour ça que le programme du président, il était magnifique. جاب المصيبة هذه تاع الفيروس. Ce programme doit se reconfigurer avec les éléments qu'on a et on va gérer notre pays en bon père de famille, avec nos moyens et avec nos ambitions. Et nos ambitions ont leur place au niveau du monde, ont leur place même de leader au niveau de l'Afrique. Et il faut qu'on se mette la main dans la main et aller tous ensemble vers le travail. Il faut que le peuple se mette au travail. Il faut que le peuple produise ce qu'il mange. Il faut qu'on exporte, qu'on soit indépendant des hydrocarbures. On a tout ce qu'il faut pour faire. On a le savoir-faire. Là, vous savez rien que pendant cette crise, c'est les entreprises dirigées par des Algériens qui livrent les produits à la région Île-de-France. Nos spécialistes qui sont aux États-Unis sont au service du monde pour régler le problème. Nous, on est en train de préparer au niveau de la Chambre de commerce, ici, l'après, avec des moyens pour aller donner un coup de main en tant qu'Algérien avec l'Algérie pour aller sauver des pays d'Afrique qui n'ont pas de moyens, qui n'ont pas de savoir-faire. Alhamdoulilah, ya Rabbi, dans une position privilégiée par rapport à toute l'Afrique. On va mettre la main dans la main avec notre diaspora, nos éléments qui ont le savoir-faire et aller aider les Africains parce que le savoir-faire qu'on a, personne ne l'a. طيب سيد آية يعلى، ألا تظن أن الغرفة ربما الجزائرية للتجارة والصناعة هي السبب وراء فشل العلاقات الجزائرية الفرنسية؟ On est tous responsables. Aujourd'hui, il faut partir du principe qu'on a fauté. On n'a pas été ambitieux pour notre pays. On n'a pas créé ce lobby qui est capable d'influencer les choses. Est-ce que pendant les 10 années de terrorisme, moi j'étais sur toutes les chaînes de télévision. Pendant une période où on était plus bas que bas. Le pétrole était à $2 ou à $4. Ya Benti, c'est une question d'ambition. Aujourd'hui, on a une diplomatie qui travaille sur le terrain, même ce qui n'a pas secta, mais elle fait son travail sur le terrain. Et le Belge, j'ai appelé au niveau du consulat de Bobigny, ils ont des centaines de dossiers. Les anciens etc. Il faut qu'on se mette au travail. On a des possibilités. Ou le blabla, il faut arrêter le blabla. نعم، ولكن سيد آية يعلى، يعني فرنسا دائما كانت ترى ربما الجزائر كسوق لها وليس للاستثمار. لم تستفد ربما الجزائر من أي شيء. يا بنتي فرنسا, je vais vous donner des chiffres, l'expert il va les comprendre. L'endettement de la France, il est à 100% de son PIB. Si on parle de l'endettement bilanciel, si on parle de l'endettement hors bilan, il est à 248% de son PIB. Et elle va aller chercher de la dette pour régler ses problèmes. La France, elle n'est pas dans une bonne position. Comme tout le reste du monde. Le PIB du monde, il est à 82 trillions de dollars. L'endettement du monde, il est 3 fois ce chiffre-là. Donc restons humbles, restons entre nous, travaillons sur ce qui nous intéresse, nous. On ne peut pas régler le problème de la France. On ne peut pas régler le problème du monde. On va essayer de régler notre problème entre nous. On a des possibilités. Notre diaspora, ya madame, si on arrive à aller la séduire, notre diaspora représente le PIB de l'Algérie. طيب سيد mettez-vous dans la tête et je rejoins l'expert là qui vient de parler. طيب ابقى معنا سنعرف رد. ابقى معنا سيد آية يعلى. أعود إليك سيد فريد بن يحيى. استمعت معنا وتابعت معنا تصريحات الرئيس الغرفة الجزائرية للتجارة والصناعة بباريس، ما تعليقك ربما على ما قاله؟ أنا نوافقه في الأمر هذا، وشهد شاهد من أهلها أيضا يقول بأنه فرنسا ما عندهاش الإمكانيات الآن، عندها ديون كبيرة. وصحيح أن الأرقام هذه أن العالم مسال 3.5 مرات بالنسبة للدخل القومي العالمي ككل، يعني عندها ديون كبيرة داخلية. إذن فإحنا بالنسبة للاستراتيجية هذه أوروبا الآن أصبحت لا تزن شيء كبير بالنسبة للصين. إذن الصين والولايات المتحدة أصبحوا هما القاويين في اللعبة هذه. ما ننساوش أنه الصين عندها حوالي 3000 مليار دولار الآن.
يعني لها موجوده يعني كوم ريزيرف دو شونج. روسيا كذلك عندها اكثر من 700% ممكن انها تلحق الى 1000 مليار ربما بعد 3 سنوات اذا ما كانش في مشاكل. اذا فهذه الدول عندها ممكن انها تعمل استثمارات خارج البلد نتاعها. لكن لماذا فرنسا كانت عندها ديون وعندها امور واستثمرت الشركات الخاصه تاعها؟ لان الحكومه صح عندها ديون، لكن الخواص الفرنسيين عندهم اموال. كان اللي عندهم حتى 40 مليار دولار شركات فرنسيه معروفين، 30 مليار 35. لو كاك 40 هذا الاغلبيه تاعو شركات خاصه. اذا لماذا قبلت الحكومه الفرنسيه انهم يعملوا استثمارات في بولونيا، في بولندا وفي المجر وفي تشيكيا وفي سلوفاكيا وفي اسمه كذلك في المغرب بمليار دولارات وفي الجزائر ما جاوش. اذا في سياسات لهنا. يعني كانت تشوف فرنسا على انه الجزائر سوق فقط. سوق فقط. هذه الحقيقه. وما استفدناش كثير اعطيناها. يعني احنا كنا نتمناو انه تكون استثمارات. مثلا فرنسا عملت مصنع رونو في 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 المغرب بحوالي 500 600 الف سياره سنويا. حنا في الجزائر عملنا ب 30 الف يعني سياره. يعني حتى لو بوان مور يعني في الواحد ما نخرجوش فيه. لابد يكون هم داروا رونو، حنا كان عملنا بوجو معاه مثلا وتكون استثمارات كبرى، وكذلك يكون الحجم كبير سكون ابل لو فوليوم امبورطون تاع السيارات. نصف نصنعوه في الجزائر نبيعوه ربما ثلث في الجزائر والباقي نصدروه الى الخارج. لكن ما كانش السياسه هذه. الخطا ليس الا من الفرنسيين، كذلك الخطا من الحكومات السابقه الجزائريه. حنا ما دافعناش على المصالح نتاعنا، وكانت المجموعه السابقه تدافع الا على المصالح نتاعها اللي تحول الاموال تاعها الى الخارج، وهذا شيء معروف. وكذلك بالتواطؤ بعض الاطراف الفرنسيه نقول بكل صراحه. اذا فالان الاوان انه كل واحد يعاود الحسابات نتاعو، كل واحد يدافع عن المصالح نتاعو. انا اذا كان غدوه المصالح نتاعي مع باريس مش مع باريس، مع بكين مع موسكو مع موسكو. لكن جربنا فرنسا في السنوات هذه تبقى العلاقات طيبه، نستثمروا في امور كثيره. يعني كان امور اللي على القرب، لكن الاستثمارات الاستراتيجيه نظن في المستقبل انه الرساله راهي واضحه، راهي مع الصين وراهي مع موسكو. نعم، وصلت الفكره. سيد فريد بن يحيى، ما هو تقييمك ربما لعمل الغرفه الجزائريه للعمل والتجاره والصناعه في باريس؟ ما هو تقييمك لعملها؟ شوف، انا نوافق في كلمه الاخ اللي تكلم عليها لما قال ما قدرناش نكونوا لوبي. يعني كان بعض الاطراف تقول كان حزب فرنسا في الجزائر. حزب فرنسا هذا غير معتمد. في اطراف اللي هنا صحيح انه عندها علاقات وربما توصل الاخبار قبل ما تخرج من منطقه معينه تكون في باريس. يعني هذا الشيء موجود، لكن ما قدرناش نبنيو لوبي. شوفوا مثلا الجاليه اليهوديه في فرنسا اقليه، اقل من الجاليه الجزائريه، لكن قويين في الماليه، قويين في الطب، قويين في ميادين كثيره، متحكمين في الامور. لانه علاش عندهم تنظيم، عندهم اطارات في المستوى كما قالها دو غوست ان بوبل ديليت اللي يقدروا ينجحوا في وحده. الجزائر واش تمنحها؟ كانت عندنا الاميكاليه الجزائريه موجوده في فرنسا، حليناها في وقت العهد شادي بجد رحمه الله. لكن الان واش يمنع الجزائر انه يكون عندنا لوبي؟ عندك الان اساتذه في الجامعات، عندك دكاتره، عندك مقاولين دي زونتربرونور. اذا الجزائر ممكن ان تفتح بنوك، ممكن ان تعمل صندوق سيادي بقيمه معينه 25 مليار دولار، ان الجزائريين يشتروا شركات ويطوروا الشركات تما. يعني ننهضوا في فرنسا وكذلك في اوروبا انه يكون عندنا لوبي قوي. هذه السياسه الجزائريه لم تستمر في المجال هذا. اذا صبحوا الجاليه تاعنا نشوفوا ربما المغاربه او التوانسه الجيران تاعنا منظمين احسن منا، ربما حتى بعض الدول الاسيويه منظمه احسن منا في اوروبا. اذا فالاستراتيجيه القادمه هذه ما نتركوا ولا شيء. اذا فعلينا ان نستثمر في العنصر البشري الاولي في الجزائر، وكذلك نستفيد من الخبرات الجزائريه موجوده سواء كانت في اوروبا او في الولايات المتحده او في غيرها من الدول. سيد فريد بن يحيى، نعود إلى نقطة التقارب الجزائري الصيني اقتصاديا. كيف يمكن للجزائر أن تستفيد من هذا التقارب الجزائري الصيني اقتصاديا؟ شوفي نعطيك حاجة الأولى، نحكموا العالم ككل، لأنه احنا ماناش عايشين في اون بلانيت وحدنا، عايشين في العالم هذا. لما نهزوا القارة الإفريقية، نهزوا المغرب الكبير مع مصر مع الدول الساحل الإفريقي، هذه تقريبا 800 مليون نسمة، يعني ممكن أنها تلحق مليار لو نزيدوا لها بعض الدول. إذا فالدول هذه الواحد 800 مليون راهي تقريبا مليار، يعني سوق كبير، سوق واعدة. والآن استراتيجيات في الميدان الاقتصادي ما بقاش قال دراسة السوق فقط، إنما ينتج الإنتاج نتاعو بوفرة حتى يحطم الشركات الأخرى. يعني ندير إنتاج حتى الشركة الأخرى تغلق، مثلا في صناعة السيارات أو صناعة إلكترونية والمجمع هذاك يشريها. إذا فالصين لما تريد أن تستثمر في الجزائر بالنسبة للسوق هذه أو التطور هذا راهي عندها 800 مليون. الاستثمار تاع الصين ممكن كيف تكون حسب الاستراتيجية تاع الجزائر. ماذا تريد الجزائر؟
حنا قلت لك الان بينتنا هذا الكوفيد 19 انه الحاجه اللي لازم نطوروها هي نطوروا القيم نتاعنا، لي فالور تاعنا لازم نطوروهم. النقطه الثانيه كذلك ليكسيلونس سيونتيفيك، يعني الامتياز العلمي، لابد ان الجامعات والمدارس الجزائريه تكون في مستوى دولي. النقطه الثالثه كذلك التطور الصناعي بالابتكار. اذا فبالنسبه للابتكار الصين عندها شركات كبرى ممكن انها نعمل شراكه كبيره بالنسبه لافريقيا في الصناعات الميكانيكيه الالكترونيه، كذلك بالنسبه للفوسفات يعني المناجم البترول غيرها من الامور هذه. ممكن انه ننشا مناطق حره يكون فيه تحويل تكنولوجي، وحسب الخبرات كذلك ممكن انه الصين تعمل كما عملت مع ايران او دول اخرى انها تستثمر في الهيكل القاعدي الكبرى في الجزائر، كذلك تستثمر ربما في الصناعات الكبرى، وتكون الجزائر بوابه لتصدير كل هذه الامور نحو افريقيا. وصلت الفكره. يعني فريدة بن يحيى نشكرك على حضورك معنا. أشكر كذلك السيد رئيس الغرفة الجزائرية للتجارة والصناعة بباريس السيد قاسي آيتي، على أشكرك على هذه المداخلة. إذن بهذا